السلام، رجعنا لكم فيديو جديد. وقبل ما نشوف فيديو انسوا ال like وال share وال subscribe. ونحن هلا رايحين على اديكا نشتري اغراض لان رح نعمل تحدي. تحدي ونشتري اغراض شوي رح لأمي. نعمل تحدي الاكل اليوم معكم. إيه. طبعا السلام عليكم. فلنوصل نرجع نشوف بعض. تابعيني، كيفكم؟ نسينا نقول لكم لا تنسوا ال like وال share وال subscribe. فخلينا نكمل طريقنا. وصلنا يا جماعة، اليوم عندنا تحدي وانا متأكد انه انا رح اربح. لا انا انا باكل اكثر من وتين. عن جد معه حق على فكرة حمزة، بس ما بعرف كيف في كلب عم كلب، يعوي. سامعين الكلب؟ ليك واحد. يا جماعة. طيب لنوصل بنرجع لكم. بس وتين عندها احساس انه ممكن. ممكن. فا ايه وصلنا على فكرة على محل الشاورما، بس لازم يا جماعة. هلا نحن على فكرة هون قبالنا محل الشاورما، ليكم شايفينه هذاك يا الأزرق. جماعة احنا بس نوصل. الشمس. طبعا خلص هون رح نوقف الفيديو. ايه. بس نوصل على الاديكا بنرجع لكم بالفيديو، بنكمل لكم الفيديو قصدي. يلا bye bye. هون نحن قطعنا الإشارة، انتو كمان لتصير الإشارة خضراء اقطعوها وحاولوا تقطعوها بسرعة لأن عشان لا يستنوا السيارات اللي قبلكو. عم تصرخ ميرا. حمزة يحكي لكم كلمة ألمانية، تفضل يا حمزة. احكي لكم كلمة ألمانية. احنا هيك ماشيين. Hallo. يعني شو؟ يعني مرحبا. Was geht ab؟ كيف حالك؟ Tschüss انه مع السلامة. و Auto يعني سيارة. ايه. وبتعرفوا شي؟ الجو اليوم بجنن مع حمزة. شو الجو بجنن بالألماني؟ Das Wetter ist schön heute. Das Wetter ist ليكو الاديكا قربنا يعني شوي ايه. نوصل. Das Wetter ist heute sehr sehr schön. فا ايه خلينا نكمل طريقنا. انا نسينا انا وحمزة ماسكة وعم اركض انا هلا لحمزة، هو عم يستناني لأوصل عند حمزة برجع لكم حبايب. هلا انا وصلت حمزة، قلت لهم شو صار يا حمزة. هلا مكملين على هديك. يا جماعة هاي وتين ما عندها طاقة مثل لاعبين كرة القدم مثلي. ما كان ركضت انت؟ بلا على طول بركض وبركض من هون لأكثر منك حتى. طيب حاسة الفيديو كتير صار طويل، لنوصل نرجع نكمل. وصلنا يا جماعة، شوفوا شو بيبيعوا جريل. هاي الدورة بس مو حلال. ايه هاي ما حلال، بس البطاطا. يلا. يلا فخلينا نروح نفوت على الاديكا. راح البس بس mask. اغراض ونأجيكم اياها اخر شي بالعربة بالكيس قصدي. رح نشتري هلا. هلا على الشيبس. طيب شوفوا نحن هلا محل الشيبس. دوريتوس. شو نشتري؟ رح يا جماعة انا اشتري دوريتوس. اثنين دوريتوس. لا تنسى. وهي بس واحد قالت بدها. ما بعرف شو اخذ. Energy drink. استنى اتوقع هون تعرفي شو اخذ. كناك توك. ما بعرف. تاك بدك بوب كورن. بوشار؟ بوب كورن اذا بدك. Okay رح قد حقه؟ بس امي قالت شيبسات كل واحد لازم ياخذ. Okay. وبعدها بوب كورن. هذا كثير طيبين بس لا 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 ما بدي. خذي عادي. ما بعرف، ما بحبن، انا ما بحب هدول. شو رح اختار وارجع لكم. لقينا KFC chips طيبين كثير، بس انا اخترت هذا. لا سيب. اخذ KFC. لا ما حلو. طيب كثير. بدل انت بهذا ال KFC او اشتري واحد. خلص. باخذ هذا. هلا انا وحمزة. العرباية. العرباية. طيب حطهم بالكيس. طيب رح نحطهم بالكيس ونرجع. حمزة هلا رح نشتري بسكوت توك كثير طيب. انت اي بسكوت ما بدك؟ بحبه. ايه كل واحد بختار. طيب شو بدك؟ او شو بدك شيء ثاني؟ من هناك انا. بدك من هناك؟ في محل بسكوتات، خلينا نروح عنده. طيب يلا. حمزة اخذ هاي. طيب رحنا في لكس ايرون. طيب خلينا ناخذ نحن هاي. محل العصيرات، let's go. خذ هاي، رح نحطها هلا. لا رح نشتري لأمي موز، عم ندورها الموز. بالطريق على البيت لنوصل نرجع لكم. أنا بالبيت معنا حمزة، فقلنا فكرة التحدي. التحدي هون عنا كل واحد هاي. ايه بس خلينا نشرح لهم شو عنا. قول انت شو عندك اول. عنا عصير، كل واحد عنده عصير. عصيرين، اثنين. ايه كل واحد عنده عصير. وبسكوتين، كل واحد بسكوتين. كل واحد عنده صحن بصل. ايه شيبس. شيبس. فالتحدي هو اشرح لك. مين بخلص اول؟ يعني ما السرعة، يعني مين بخلص أول. ايه بس. فخلينا هلا نبلش. إيه اللي بخلص اول بيعاقب الخسران. إيه. وعندنا دعاية بس آخر الفيديو دعاية. فخلينا هلا نبلش. هاي هذا كأنه عظمة. هاي قشطة هاي. لا أنا خلصنا وأنا ربحت وأخذت قطعة من 30 على. وهلا العقاب. بقينا كتير انفجر بطننا أنا وحمزة. على فكرة أعطيتك شيبس عشان تخفف العقاب. لا ما في شيبس. طيب والعقاب شو هو؟ رح نجيبه ونرجع لكم لنجيبه. خلصنا الفيديو وطبعا انا ربحت عقابي عوتين اكب عليها المي و رح ننهي ايه ننهي الفيديو بعدين تشوفوا العقاب. إيه لا تنسوا like share وال subscribe وبوسات كثير. هون نحن كملنا. Bye. لا أمي. And if you want to read my mind, just go ahead.